دوكا بالك عندها تخمام، mais après منا لوين ما تقدريش تعرفي انه les adultes 18 ans. هضرتوا déjà في هذا الموضوع؟ Elle était d'accord دوكا. كنت d'accord ما عندك ما كانش dès le début elle n'était pas d'accord، parce que عندي ma meilleure amie اللي تسكن في الماريكان، سيرين، donc شغل نديرو نهضروا بلي pourquoi pas، علاش ما نطلعش لتماك، راني حابة نكمل la carrière تاعي ولا نطلع. بالك هذا هو البلد اللي راكي حابة تروحي له. Voilà، parce que la carrière تماك تاع الدكتوراه شغل حاجة واحدة اخرى كامل. Je veux bien faire un stage ثاني تاع دكتوراه تاع التمثيل، un stage تماك، ça serait très intéressant et tout. Donc منا بالك دوكا كيف عمري 16 سنه، بالك كي نكبر راح تتبدل la vision تاعك، بالك حنولي plus responsable، بالك ما تقدريش تعرفي. نروح معاك. وتبدلي. كيف كيف. تسمعي، لا رحتي معنا sinon ما كاش كيفاش. نستابيليزيها بالك. بالك نستابيليزيها، نشوف بعيني بالك، بصح باش تروح وحدها. ما تقبلتيش الفكره؟ ما نتقبلهاش. كي هي كي كامل ولادك. ماشي كامل ولادي، même اختها حبت تروح لتركيا تكمل قرايتها. دوكا ما تقبلتيها.